مساء الخير عليكم يا ناس الخير. جسبر كاع راكم لاباس ومهنيين في دياركم. واش راكم مع رمضان؟ راكم ملاح؟ راكم بيان؟ يغلبكم غلبتوه؟ ما قعدش قد اللي فات ولا البارح عيطت لاختي قالت لي خرجت شريت اون شوميز. قلت لها صاي نتوما في البلاد هكذا كي تشري اون شوميز عارفين بلي العيد وجا. هنا جيتكم بواحد همبرجر هايلين ميني همبرجر هايلين عشان نقول لكم بنا هنا درت لي ميني همبرجر. فوالا بدلو شويه قعدوا لي تاع بوراك فيها من الجوازي توسع. حنا هنايا ما ناكلوش بزاف الجوازي، يا ناكلو المقله يا ناكلو المحمر. ما هذيك المراقي هذوك توحشتهم لا فيغيتي المتوم ولا غير توحشت با مال دو شوز. مي هنا ناكلو هكذا ناكلو سواء في الفوق سواء حاجه تدخليها في الفوق ولا و ميمطون نطيب على حسب الرغبات واش ياكلوا واش تاكل لي لولوت. هذه هي نقول لكم باللي لاكي وابوني وبارطاجي وعلى بالكم باللي قناتي قناه الخير. اللي عجبوه واللي حاب يدير لي ميني همبرجر اليوم يفشش طابلته يدخل معايا الكوزينتي باش نشوفوا كيفاش نديروا ميني همبرجر. عندكم فارينه عندكم كلش انا بالي بلي عندكم قديتو راكم بزاف فوق. هذه هي نقولكم صحه فطوركم وتتبعوا معايا ديروا الطابليات ودخلوا مع صب فيفي نديرلكم لي ميني همبرجر شهيه طيبه. روحوا معايا الكوزينتي. هنا كيما شفتوا معايا هادوك لي همبرجر تاعي واش فيهم الخميره تاع البولونجي، فيهم الحليب اون بودر، فيهم السكر، فيها الفارينه، فيها الماء وفيها الزبده وفيها الملح. هنا نبداو وفيها دو كويير تاع زيت. هنا نبداو على بركه الله. وهنا نقول لكم نعطيكم المقادير لي زانغريديان ان ميم طون و بروني. هنا لازم لكم ان بيترا. لو بيترا هاوليك انا تاعي هاهو البيترا تاعي هاوليك. داخل لو بيترا تاعي نحكم اون كويير تاع الخماره تاع البولونجي اون كويير. فوالا بسم الله نحطها وبعد نحكم دو كويير تاع السكر فوالا اون كويير دو كويير. ومن بعد نحكم 3 كويير تاع الحليب اون بودر. بسم الله زوج. اللي ما عندهاش اون بودر تقدري ديري الحليب. si tu n'as pas en poudre tu peux mettre il y a aucun problème. نحكمو هادوك جافين. هنايا عندنا 250 مليلتر 250 مليلتر تاع الماء. هنا نحكم شويه باش غير نخلط شويه الخماره هذيك تطلع لي باش ابقي نعمل الفارينه. نخلي الخميره تتفاعل ونعاود الخياتي. هنا بعد ما طلعت الخميره نحكم. هنا قلت لكم 500 غرام تاع الفارينه. انا عندي 300 نزيد لها 200 باش تولي 500. عندكم 500 غرام دو فارين
هنا راني هنايا عندي وين نزيد دابا 200 باش تولي 500. قلت لكم نديرو 500 غرام تاع فرينه هنا باش نديرو فوالا. صافي هنا 500 غرام دو فارين. هنا هذيك 500 غرام دو فارين تحكمي 2 كويار تاع زيت المائده. ديري 2 كويار 1 كويار 2 كويار. الملح خليناه هو لو ديرني، ما نديروش الملح دوكا. نعجن نخلط الخليط تاعي نرميلو الماء بيان سور. هذوك من 250 مليلتر تاع الماء جو ميلونج. هنا دافي نقولكم دافي. هنا نهبط لو بيتر تاعي نخليه يعجن ونعاود الخياطين. هنا بعد ما عجنتها لي ندير الملح اللي ما درتوش باسكو على بالكم الملح مع الخميره ما يطلعهاش، على بها خديت الملح الانسان هو اللي دار. هنا نزيد نعجن العجينه تاعي باش ندير لا ديرنيير اللي ندير فيها لو بور واش ندير 60 غرام دو بور. كي نجي راح ندير البور نوريكم. هنا راح نرمي 60 هذاك تاع لو بور راح نرميها هكذا. شوف ما راحش ندوبها فوالا. تعجنها لي مليح يعني مازال ما نحطش 60 يعني شويه قعد لي شويه باش نزيد نحط 60 فوالا. هنا نحي كاع هذا هاهو نضربو ونعاود لكم. هنا كيما راكم تشوفوا هذيك العجينه تاعي. شوفوا العجينه كيفاش تجي، شوفوا كيفاش تجي هكذا تجي رطبه مليح. عجبتكم خلوا لو بور هو لو ديرني في العجينه فوالا. هنا دوك انا فوالا لاباط تاعي نخليها اسوغبوز تطلع ومن بعد باش نحلوها كيف انا نخليها تطلع هنايا فوالا. نوريكم قوام لاباط. ها هي قوام تاع لاباط. ها شوفوا هو ما كاش كيما البيتران اللي يعجن لهاد الدجاج. انا نخليها هنا نغطيها بطشونه ونعاود لكم. هنا كما راكم تشوفوا معايا شوفوا الله يبارك شحال طلعوا. هنا نحقن لا فارين نحطهم هنا. نحكم لو مول تاعي هكا. انا مشيتوني على حبه شابه تحكمي وتقطعي هكا باش تعرفي شحال راهي الحبه. كوم المول تاعنا نديرو له والو. صايبين هكذا كويات كما راكم تشوفوا فيا هكذا. يزيدوا يطلعوا ديروهم هكا كويرات يزيدوا يتنفخوا غير شويه. هذاك ساعه تدخلوهم للفوق تقطعوهم هكا وتدخلوهم للفوق يجوا ما شاء الله هكذا. ونعاود لكم هنا هاملي شوفوا هنا درتهم في هذا المول
باش ما يخرجولكمش من المول. هكذا تجي الحبه تجي حبه كيف على بها. درتهم نصحكم ديروهم لي ميني امبرغر، ديروهم في المول صغار. هنا دوكا ندخلهم للفوق على 180 دوغري، ونعاودو نشوفوهم كيفاش نعمروهم. تحكمي لا فيونداشي تاعك ولا لا ستاكاشي تاعك كيما تحبي نتيا، ديريها ملح وفلفل الكحل. هذا واش فيها. بعد ما ديري هادو لا هذا فلفل الكحل فوالا، نعجنها مليح باش نوريكم كيفاش ندير. هنا نحكم الفرماج باش نوريكم فرماج كاري تاع لي ساندويتش هاكا تشوفوا فيه. هاولي باش نوريكم. ولا تحكموا هذاك اللي نورمال. انا حكمت هذا، حبيت هذا. هنا تحكموا هذا، انا هدايا لو فير هنايا درت دائرات هاكا تشوفوا. هامي راني نوجد فيهم كيما نوجد تاع لا فيونداشي. نوريكم كيفاش ندير لا فيونداشي. هنا كيما راكم تشوفوا لا فيونداشي تاعي، قلت لكم درت لها الملح ودرتها انسات هكا انساشي كومبروب الملح وفلفل الكحل. وراني هكذا نديرها. تحكموا توجور لي تكيلو به الفرماج، تكيلو به لا فيونداشي باش تجيكم شابه. هاي تحكموا هكا، تخرجوا لا فيونداشي هكا. الزايد تنحوه ولا ديروا هكا. شوفوا هكذا باش نقليها توجور هكذا باش تجي شابه تاع لي همبرغر شابين. زايد وتحطوه. اي كاس كان عندكم، كي تحبوا ديروهم كبار سي نورمال ما تجيش هاد لا فيونداشي. كي تحبوا ديروهم لي ميني كيما كذا انا اللي شفتوهم درتهم بهاد الطريقه. اسهل من هاد الطريقه ما كانش. والخبز شفتوه كيفاش يجي شباب ما شاء الله. حتى يبات لكم ديروه في الفريجيدير في صاك بلاستيك. توجور الخبز تاعنا نخبوه في البلاستيك باش يرطب. هذه هي كي نجي راح نعمرهم نعاود لكم. هنا كيما راكم تشوفوا هاني عمرت حبيبه. باش نقول لكم انا نقسمهم بهذا. شوفوا ندير هكا، شوفوا تقسم لي تمتم. ندير الحبه هكايا فوالا، ما نقعدش نعوج فيها فوالا. انا نقسمها بهاد الحديده فوالا. حتى باش نقسمهم يجوا على خطره. هنا نعمر معكم حبيبه باش تشوفوا حبيبه كيفاش نعمرها مع خواتاتي. بعدا وريت لكم كيفاش درتهم. تحكمي الفرماج، تحكمي الروله تاع الاخر، تحكمي لي صوص اللي عندك اللي ياكلوهم ولادك فوالا. طالي هنايا فوقه وترمي هكذا. انا لا طوماط خصني لا طوماط ولا لا شتي خصني لا طوماط. ندير لا طوماط من تحت وندير هكذا لا فيونداشي كلش. تحكمي هادو يكونوا عندك اللي كيردو هادوما فوالا. زيدي نعمرو وحده قدامكم. الشكل النهائي هذا هو فوالا. تحكمي هنا حبيبه توجور نجيبها لكم هكذا باش تشوفوه. تحكمي لا سالاد. لا سالاد اوبليجي تجي خارجه، اوبليغاتوار تجي خارجه لا سالاد. ندير لا طوماط باش ما نساهاش كيما من قبيله. ندير شوفوا ها ندير باربيكيو. من قبيله درت لا مايونيز. هنا ندير باربيكيو. لي
صوص اللي يحبوا ياكلوهم ولادكم. تغلقيهم هنا وتحطي واحد اخر هنا وديري فوقو. ما كان لا ديري حبات زيتون ولا نو، ما كان لا ديري حبات زيتون، ديري هكا بزاف عليهم بزاف. هادو هما لي همبرغر اللي شفتوهم معايا، هادو هما نقطعهم الفرماج كيما تحبوا نتوما. هذه هي الطريقه اللي خدمت فيهم لي همبرغر. هامليك كي عمرتهم، هاوليك الشكل النهائي. عمرتهم ومازال بسم الله مازال اللي عمرتهم ثاني راهم في تبسي. انا حطيت هادو برك هنايا. هاوليك يجوا جبان وهايلين. هذه هي. باي باي.